Malheureusement راتينا l'entame، عملنا 10 دقائق الاولين ما كناش باهيين. Peut-être حضرنا un plan de jeu, on a été surpris par le dispositif نتاع النجم الساحلي اللي prévu باش يلعب 3 4 3، اليوم بدل، معناها حط ايهاب en deuxième attaquant. بعد on s'est adapté، كنا bien en place. ماتش كامل، معناها النجم الساحلي جاب كورة تسجلت وأنا جبنا des occasions، on n'a pas eu la réussite باش نماركيو. Terrain، معناها حتى les circonstances، تشوف البونتو نتاع النجم الساحلي، ال moment نتاع ال centre، رامي مشى باش يتعدى قدام l'attaquant، زلق، معناها ضيع les appuis، والكرة هي بيدها اللي صابر تضرب فيها. معناها peut-être هذا كان terrain اللي ماهوش مبلول، خاطر الكرة تجري اليوم، peut-être كان نجم ياخذها من بعد. Blessure نتاع صابر زاد، ان شاء الله يكون لاباس. Malheureusement ما عملناش 3 points اليوم، حسرة كبيرة. عندي انا le plus important هما les points. لعبنا مليح، ما لعبناش، on s'est créé des occasions، اليوم ما في 3 points. بالنسبة لل finition، c'est un manque de réussite، ما تنجمش، خاطر اليوم مثلا شوف زردوم جاو ثلاثة كور، هاد المحتوى جاو زوز كور، لاري جاتو كورة نحا ال gardien كيف كيف، شهاب جاتو كورة، معناها les occasions on les a eues، ما فماش réussite. Gardien il a fait son match. هذيك هي الكورة، il faut travailler، معناها نجمو، فما حاجات نجمو نخدموها. احنا انا en tant qu'entraîneur، staff technique، نجم تخدم l'animation، تنجم تحسن ال bloc équipe، تنجم تحسن le comportement collectif. بعد لازم فما réussite، لازم نماركيو. مانيش نلوم على اللاعبين، معناها خاطر ils se sont donnés à fond. نشوف اليوم l'état d'esprit اللي يلعبوا به اللاعبين، بالنسبة لي انا فرح. بعد l'équipe هذايا اول مره، مش اول مره، معناها مثلا la paire نتاع les centraux ثاني ماتش نتاعو، نادر الغندري رامي البدوي، malgré اللي نادر 6 شهور معنا ما لعبش، رامي كيف كيف راجع من 6 شهور manque de compétition. زردوم اليوم ورا il a beaucoup de qualités. 8 شهور، اخر ماتش لعبوا زردوم عنده 8 شهور. Peut-être اليوم زردوم كان جا compétitif وعنده des matchs في ساقيه يلقى l'efficacité. Après لازمنا نخدموا، لازمنا نزيدوا نراجعوا رواحنا، faut faire avec. توا l'objectif عندنا ماتش سليمان نهار 4 l'ex 12. Réaction تاع اللاعبين وال staff، c'est blessure assez grave. الاخبار الاولانية ما نعرفش، نمشيو نشوفوا. Normalement c'est fracture و probablement double fracture tibiale. الحمد لله.